عنده غرفه ولا ينام فيها، يجي ينام عندي تمام. أيه. يقول يا رجال ما احب اتفرج افلام الا عندك، فخلينا نتفرج افلام لين ننام. ايوه. اول يوم مشيتها. اول يوم ما قدرت انام يا عيال، انا اي دقه اي شيء اي جوال يقول ترن اشي اقوم. فما بالك نجاخر جمس، شفت الجمس؟ مو شخير لدرجه ان قمت من النوم حسيته ميت. فقريت معلومه، قريت اذا تريد ان توقف الشخير حركه. حركته لسه. قلت خلاص أبا اتحمل وارقد والله، واحط هذه وارقد. اليوم الثاني تذكرت ان عندك حقة الخشب. ايوه قلت 100% بيجي، خليني احطها في جيبي، اذا قال برقد عندك بطلعها. ايوه. المهم رحت انا بدري قبل ما يجي، قفلت الباب، شوي قال طق طق طق. بخش ريان موجود الغرفه، سوي نفسك راقد. ما اقدر. لا قد سويتها انا والله يا اخي قبل على الباب يدخل. المهم فتح الباب قال ريان يلا فيلم. قلت يلا فيلم، اتذكر الشخير. قبل ما ابدا فيلم رقدنا انا وياه تمام. قمت على نفس الشخير وطلع السلاح. ايوه ضربت سلاح هذا يا الخير. والله بكذب عليكم اني حطيتها وسكت. سكت. انت حطيتها وراقد. ما حس. اسمع ما تحرك ولا قال شيء. حطيته ورقدت. قلت من النوم لقيتها مفكوكه من الشخيره. لقيتها مفكوكه زي كذا فهمت. هو شاخ. قفلتها سكت. والله ما داعي نايم غرفتك الرجال تشهر فيك. والله يا عيال في واحد في الموضوع رب الله يفهمها لو خامس يوم. والله ترى اليوم بيجيك، اليوم بيكمل مسلسل وبيرقد عندي.